السلام عليكم واش اخوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى كاملين تكونوا بخير، كاملين تكونوا مزيان. المهم اخوتي، قبل ما يبدا الفيديو خليو واحد like، commentaire و abonner لك شي جديد. الموضوع ديال اليوم هو انواع ال YouTubers، ماشي كاملين، غنجبد لكم شي انواع اللي كنلاحظ بزاف. النوع الاول هو داك النوع اللي كيدير افلام قصيره، ودوك الافلام القصيرة ما منهم حتى هدف، ما منهم حتى message. شنو كيكون في هذا الفيلم قصير؟ كيحط لك واحد ال miniature فيه واحد الدريه كتبين، ما نقدرش نقول لكم، المهم كيبين لك شي position ات اللي باش انت attirer ك. كيكتب في العنوان اغتصبها فقتلها، ولا كيلقى وجدته في سريره مع، المهم شي عنوان ديال كيجر داك النوع اللي غير باغي يتفرج. راكم عارفين ملي كتدخل لهاد الفيلم قصير اش كتلقى فيه. انا نعطيكم داكشي بخلاصه. تدخل هاد الفيلم قصير كتلقاه غادي كتكون هي واقفة في الدرب، كيجي عندك كيقول عجبتيني عطيني النمره، كتعطيه النمره، كياخذ النمره. الغد اللي يسافر ولاو كيتباغاو، كيقول لها جي عندي الدار راني مريض، كتجي عنده للدار كيتفل عليها، كتهبط كتبدا تبكي، كتقول كيشوف شي واحد اخر، كيجي كيقتلها، كيخرج لها bétadine، الضوء الاحمر، لا خاصني نقول الدم، كيخرج لها الدم، كديرها كيطلقوا داك شي disque بحال هكا، شي disque من هذا النوع هذا مثلا، كيطلقوا هاد ال disque والدم كيخرج لها من هنا. النهاية كيجي هو كيهزو البوليس، كتلقى ثاني شي disque بحال هكا. سهل الفيلم. هذا النوع الاول. النوع الثاني اخوتي هو داك النوع اللي بكاي باغي يبكي، فين يلوح شي فيديوهات ثلاثة يتبعهم واحد كيبكي فيه. المهم اخوتي راه كيسبوا لي والديا، غنحبس. خوتي في الفيديو اللي فات لقيت 70 dislike، اخوتي غنحبس. خوتي بقات المدة هادي يلا ضرب مليون abonnés، دخلوا عند القناة الثانية حتى هاد مليون abonnés ما عجبتنيش. المهم هاد النوع هذا غير كيبكي، باغي غير يبكي باش يجيب les vues، باغي غير يبكي باش يطلع المشاهدات. النوع ديال ال YouTubers الاخرين هما ديك صحاب ال réaction. صحاب ال réaction كنحترمهم كاملين، غير واحد النوع ما كنفهموش. كيطلق مثلا disque. واو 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 اخوتي هادشي بزاف اخوتي، والله هادشي بزاف اخوتي. المهم اخوتي سالا الفيديو، دير abonner. يعني هاد النوع ما كيعطيك حتى لعيبة على ال track، ما كيشرحش les paroles، ما كيجبدش شي حاجة من الفيديو كيعرف يقولها. واه على نوطه، راكم عرفتوا شكون كلاشا، ناري ويلي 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 على نوطه. يعني هاد النوع هذا راكم عارفين هاد النوع شو كيعصبني. كاين واحد النوع شو كيعصبني، انا كنقولها بوجهه نظر، كاين نتوما يقدروا هذوك اللي كتكون مجوجه وكتبقى. شاهد ماذا فعلت أنا وزوجي في النهار. ذهبت أنا وزوجي عند خالتي، جئت أنا وزوجي عند بنت عمي، ضربني زوجي، أنا وزوجي. اختي ما فيها باش ديري les vlogs، ولكن باش بقاي زوجي انا والزوج، ذهبت انا والزوج، حياتكم بعض المرات كيدخلوا في حياتهم الشخصية. هادشي كيعصبني كيمرضني، وهادشي كاملين كيبقى غير سخريه، غير الراي ديالنا. تحية للجميع، حتى واحد ما يقول كلاشيت ولا شي plan. انا داكشي اللي كنشوف كنقولوا لكم وصافي. مبغيناش داكشي ديال الافلام. فيلم قصير، عندك فيلم قصير حطينا الصاد داكشي فيه message زوين، ماشي لابد تقتلو في الاخر، وماشي لابد تجيب دريه مزير على المفاتين ديالو وداكشي. تقدر تجيب فيلم تحطو يكون ناضي وداكشي نقي باش كيتفرجوا فيك حتى دراري صغار. وهادوك النوع اللي كيبقى يدوي على المواضيع اخرين، تقدر تدوي على موضوع معلومات ثقافة عامة شي حاجة باش تعطينا شي حاجة جديده، ماشي ضروري تبقى تابعين التفاهة تدوي عليها باش تطلع انت les vues. وشكون اخر؟ شكون قلنا؟ داك النوع تا هما ديال البكيان، راه ما كتبقاش عندك النفس، ما كتبقاش الشخصيه، ما كتبقاش الكرامة. ملي كتبدا تبكي باش تطلع les vues كنعرفك zéro. بنادم راه بدا كيوعى شوية، واخا tendance راه كيبين العكس، ولكن راه كاينين شي ناس الله يهديهم كيصيدوكم بداك ال miniature. تفرجوا في المبدعين باش ما تقتلوهمش وما تخليهمش يحبسوا. Peace.